السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. اليوم الفيديو متاعنا سهل وبسيط، هي وجبة فطور خفيفة وسهلة وسريعة. خليكم معاي. طبعا فطورنا اليوم اللي هو الجابانيز بانكيك، هو نوع من البانكيك لكن يكون هش وخفيف. ونبدو بالمقادير. أول شيء نبو 60 جرام صفار بيض، 10 جرام من الزيت النباتي، و20 جرام من الحليب العادي، وربع ملعقة أكل خل أبيض. طبعا هذه باش تنحيلنا زفرة البيض، ونخلطوها بالوسك بسرعة عالية إلى حد ما تمتزج كلها مع بعضها. ننخلو 30 جرام من دقيق الحلويات في الخليط اللي احنا درناه، ربع ملعقة بيكربونات الصوديوم، ونصف ملعقة بيكنج باودر. وطبعا ننخلوهم مع الدقيق ونخلطوا. تاني شي بنديروا خليط الميرانج، واللي هو 60 جرام من بياض البيض وملعقة أكل خل، وطبعا السكر 40 جرام حنضيفوه بالتدريج. علاش درنا خل في المرحلة هذه؟ باش نخلو بياض البيض متاعنا ثقيل نوعا ما. نضيفوا نصف مقدار السكر الثاني لبياض البيض، بعدين نخلطوا الخليط بسرعة ونضيفوا له خليط الميرانج. طبعا باش نخلوه سائل نضيفوا له المرة الأولى شوية، وبعدين نضيفوا جميع خليط الميرانج اللي درناه باش ما نطلعوش الهواء اللي احنا دخلناه في البداية لما خفقنا بياض البيض. وهذا شكل الخليط متاعنا يطلع هيك. نعبوه في كيس حلواني ونجو فوق نار هادية. طبعا انا ما عنديش الفورمة بتاعت جابانيز بانكيك، فخديت حكة طن فتحتها من الجهتين وعبيت فيها باش تقعد لي نفس الفورمة. نحطه على الجانب اللي تحت 4 دقائق، ونحطه شوية قطرات ماء باش تطلع لنا بخار، وبعدها على الجهة الثانية 4 دقائق. نجوم نقيموه بالطريقة هذه، حيكون هو طايب من تحت. نقلبوه بسرعة. طبعا اللي عنده الفورمة يقدر عادي يستخدمها، انا ما عنديش الفورمة درت حكة قطن. نقلبوها بالشكل هذا، وبعد التجهيز يطلعنا بالشكل هذا. نحطوا عليه موز او حشوة كرز او اي شيء تفضلوه انتم، او رشات من السكر الناعم. ما تنسوش تحطوا لايك والاشتراك للقناة لو عجبكم الفيديو.